السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع فورتنايت. شكرا لدعمكم في المقطع الاخير، ما في ذاك المشاهدات بس الكل يقول تكفى نزل فورتنايت دامك تبث دايم تويتش. طبعا اللي ما تابعني على تويتش تابعني، رابط في الوصف. بث تويتش ما اقول شبه يومي، بس انه اقول يعني كل يومين ثلاثة ابث بتويتش، ابث فورتنايت، ابث روكت ليج، اي شيء في بالكم يمكن ابثه. تعالوا كلكم على تويتش، الرابط في الوصف. لا تنسون اهم شيء كود ال item shop VSL، الله يسعدكم جميعا، من زمان ما ذكرت فيه، فكود ال item shop VSL جدا يدعمني هذا الشيء. يا ليت يا ليت يا ليت اي واحد كذا يشوف المقطع يقدر يحط كود ال item shop، او ما حط كود item shop لاي واحد من ال YouTubers يحط كودي، او يحط اي واحد من اللي يحبهم من ال YouTubers، لانه راح يفيد مرة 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 الشخص اللي راح تدعمه. وحبيت اذكركم بهذا الشيء لانه يروح كل 14 يوم. شفتوا العنوان انتم؟ اقوى glitch صار لي والله العظيم، صدق ما ادري هل هو glitch او انه حركة جديدة في season جديد، يعني شيء غريب مرة مرة مرة. فاستمتعوا بالمقطع، مقطع منوع كذا، فيعطيكم العافية. طولت عليكم اعتذر، خليكم على المقطع. كم نقاطك؟ النقاط 4200. كيف 4000؟ لا انا نقاطي 1000، كيف خشيت معك؟ انا مصدقك، انا مصدقك، انت اقولك انت تفوزنا. من صادق مصدقك. لا انه يعني انا مبين من نظرة، مبين من نظرة اني معرق. حبيت. طبعا عندي ثلاث ترى، انا فقعت. وين المعرق حقنا؟ تفقع. طب حق ترى. هسه انتوا تفوزوني خلاص. وين فوز كنت موجود. اذا احد معه عظم يعلمني. قلت تحويل اسلحة. اعطيت head، اعطيت head عليك. تعال تعال امسك، تعال يا خوي. بعدين معاه. ليك عطنا اللي معك. طب انت فقعتوا. طيب تعال اليسار، اعطتني العظم دي، تعال امسك. بس هذول اللي نزلوا؟ هون نزلوا. والله مرة بس لا تعالوا في كيك. والله معرق ذيك. خذ الباقي انا هيلت. من وين انت؟ السعودية ولا كيف؟ من وين؟ انا من الاردن. يا اهلا وسهلا. هنا هنا هنا. عندي واحد. عندي حتى عندي واحد. cracked واحد. واحد دمجته. لا تكفى. ما درت من اثنين والله، سوى واحد. سوي كيف؟ nice. وحش ربي وحش. ضربة لاكس. طيب ترى سوي shake مرة. انزل بلاش كسر. مو بذاك الزود. ها ما تبني واجد. nice. ما مسح ولا شوي. البيت عشان ما ارجع. والله اشيلك ضربان. عيب. كريه ارض. رجال. ثاني. كسر. بيسحب. يو. طايقنا طايقنا، خذ شو اسمه. جا جا واحد جا واحد جا واحد. okay بس انت خذ كله. لا انت خذه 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 ما عليك. قدام قدام crouch. okay خليني اسلك بس. okay انا مت، انا مت. امسك ال shotgun يا الله. انا اللي مت. يو اعطيته 132. easy easy. ما عندي موارد، ما عندي. طيب خلاص والله مت. لا كبير. okay انا مت، انا مت. عندي عندي عندي. لا تكفى. اعطيت steal تحت. بهي بهي انا عندي عندي بهي بهي. معي معي بق، معي بق، امسك. قطعة طيحة خايسة. زل. رجال. بتدمج كثير والله. ما عليك، معي ذي اللي اركبوا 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 تحتي تحتي. في واحد من بعيد. انا بشلت بس دقيقة. 50. نفس كني اسود مرة لو. هنا هنا هنا. One shot one shot one shot pickaxe. خويه خويه. Team ثاني مو خويه. 100 100. انا فنشته. تعال. اخر واحد اخر واحد اخر واحد. 100. الله جلد. كل ما بس طل اعطيه 170 140. زي زي زي. What؟ وش؟ خزنة طلعت سباس ذهبي. شلون؟ قسم بالله سباس ها. What is this؟ ما ادري ما ادري ما ادري، لا تسالني. شلته واحد. غلاطه والله قهرني. عيال لقى pump على طول، تكفون. هذاك وش pump؟ بشرب انا ذا، معي minis ترى يا ام بي. اعطاني ليزر من ليش صح؟ اخ القهر. جاني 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 مع هارب مع هارب العيال. عندي عندي عندي. اللي كان يخلط. سو check جاء الاخير. ابيض ابيض ابيض. انا ذا 32 فريكي فصل عليه. بيجي من فوق اتوقع. اخ يا ساتر يا ساتر والله يا جهرش. نخش فوق يعني ولا وش؟ علمني وين تخش، علمني. ها لا لا ثلاثة ثلاثة افقع ثلاثة ثلاثة افقع افقع افقع. لا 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 انا مت. وين راح؟ في واحد راقيلي. Knock ثاني. بيطيحون بيطيحون. في واحد جاني بالهواية تشوفه؟ Okay راح. ليزرت ليزرت اللي تحت. Knock knock. لا لا لا. لا تكفى. لا لا لا. ارجع حطيت حديد. اعطيت اعطيت. يقطع ام الحالة والله كثيرين. Knock knock. شلت شلت كلهم. كلهم؟ Yep yep جو جو ناس. والله عطيته 142 يا ساتر. شلت اثنين. لوتهم كلهم. بس باقي واحد ترى ما لوته. شفت اللي طيحته انت؟ يوم تطيح معاه ترى ما لوته للحين. عندي ابيض عندي ابيض ها. اوه ليزرني ليزرني ليزرني. هيلي هيلي صفر. يميني واحد. واحد وراك واحد وراك. اي يا ابو حسين لنش لنش لنش. GG. اوه team ذولي.